هضرنا الاخوان ديك النهار على الافارقة ديال جنوب الصحراء، وقلنا لكم راه كيجيبوهم لهاد المدينة هادي، كيلوحوهم هنايا وغادي يديروا المجاريم وغينوضوا المشاكل. ها هو الدليل، هو هادشي هذا اللي داروا اليوم. ها هو جابوهم اليوم، لاحوهم هنا، وما بغاو يمشيو لكازا، جاو عند السيد عند الكون هذا، عند ال courtier، بغاو يقطع عليهم. قال لهم 2400، قالوا لي لا، غنمشيو ب 100 درهم وماشي 25 واحد. قالوا لهم لا، غنمشيو ب 100 درهم. قال لهم لا، ما غاديش نديكم. بغاو يطلعوا صحة ال car وحبسوا ال car، ما خلاوهش يمشي. فوتوا ال car على الوقيته ديالو، خلعوا الناس. الناس كانت بغات تنزل، تخلعات، خلعات الناس، المواطنين اللي كانوا غاديين تخلعوا ونوضوا مشكل. لولا التدخل السريع يعني ديال رجال الامن راه كانت غتنوض شي مشكله، يعني راه تضرب واحد فيهم، الدمايات كذا. راه يعني لولا التدخل السريع ديال رجال الامن راه كانت غتنوض شي مشكلة كبار من هكا. ديروا شي حل لهذا الشيء هذا، الله يرحم لكم الوالدين. دوهم البلايص اللي ماشي مدون، دوهم البلايص اللي خاويين ما فيهم حتى شي حاجه. وصحاب بغاو يطلعوا لل car. شوفوا الفيديو. هذاك محمد، هذاك محمد. ويفضل صافي ويفضل وجاب هذه هو الجسد وجاب ال car. وين ماشي؟ لا، الشرطة مادام جات الشرطة لا تتكلم. ايه مقابلني، خليه خليه. حيد داك التليفون، حيد. خليه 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 يصور، خليه يصور، خليه يصور. حيد داك التليفون، الله يحييك واجب، حيدو، حيد التليفون، حيد التليفون، حيد التليفون.